ظن العراقي جراح نصار أن حياته ستتغير إلى الأفضل، وأن المصاعب التي يواجهها يوميا من ضنك العيش ستنتهي لمجرد فوزه بالميدالية الذهبية في بطولة العالم لألعاب القوى التي أقيمت مؤخرا في الدوحة بمشاركة أكثر من 100 دولة و1000 لاعب. It's over 10, but it won't improve on his current mark of 10.66. 8 in this final. Oh, he's absolutely delighted because he's got an Asian record and is in the lead. 10 meters 66 for Garrett Tanayash. Here's the shot put, the F40. كانت بطولة قوية، عدد اللاعب يعني كان ما متوقع هيك، يعني 104 دول مشاركة، 1630 لاعب، يعني كانت الناس شوية مستعدة لها بقوة. أنا الحمد لله والشكر يعني دخلت معسكر ببغداد 10 أيام، اتجهنا القطر، يعني حتى اتجهت القطر حتى متدرب مع عدي. حطم نصار الذي يعاني من قصر القامة الرقم القياسي العالمي في مسابقة رمي الثقل، واستطاع أن يهزم الروسي ليفوز بذلك بالميدالية الذهبية ويرفع راية العراق عالية بين الدول. ويذكر أن هذا الإنجاز تحقق رغم أن جراح يمارس تدريباته داخل باحة منزل والده الصغير. والله لحد الآن بس حد خابرني ولا حد شفته لها، هسه أنا بطل عالم، يعني لازم اهتمامي يصير أكثر بي، يعني هذا تمرين. يعني أنا تأهلت للبرازيل، يعني أريد شوية ملعب، أرضية، اهتمام، تكريم زين شوية يحفزني، وأنا حالتي تعبان، حتى البسطية عزلت. استطاع جراح نصار أن يكون ندا قويا لكثير من اللاعبين، حمل الوسام الذهبي من الدوحة إلى مطار النجف إلى مدينة الناصرية، ولكن للأسف لم نجد أي مسؤول أن يستقبله ويكرمه. بعد أن حقق أحد أحلام العراق برفع راية الله أكبر عالية بين المحافل العالمية، إلا أن بلده لم يحقق حلمه البسيط بعد، والمتمثل بإيجاد وظيفة تكفل له العيش الكريم مع عائلته ليشعر أنه بطل رياضي قومي وملك الرياضة في العراق. جراح البطل العالمي والحائز على المركز الأول عالميا في مسابقة ألعاب القوى يمارس تدريباته في داخل بيته الذي جعل منه معسكرا له، فبعد أن رفع راية العراق عاليا بين الدول فلا يجد من يشارك فرحته الكبيرة من بين الأوساط الحكومية. مروة الشمري، قناة بلادي، الناصرية.